فانتاستيك فور، اكس مان، ثور، سبايدر مان، اكيد مر عليك واحد من هذه الشخصيات في ال20 سنة اللي فاتت في فيلم، ومن المحتمل جدا انك شفت هذا الرجل في مقطع لو بسيط من هذه الافلام. المدهش انه هذه الشخصيات يا صديقي موجودة من اكثر من 50 سنة في كوميك بوكس من كتابة هذا الرجل. فاليوم اخواني اعزائي فيلم يتحدث في ذكرى ستان لي. I think I've learned a lot about what young people are. في عام 1938 شركة ناشونال كوميكس أصدرت قصص سوبرمان المصورة اللي كانت البداية الفعلية لقصص الأبطال الخارقين. بعدها بسنتين تيجي شركة منافسة باسم تايم لي وتعطينا شخصية كابتن أمريكا المنافسة اللي كانت ناجحة، لكن بعد العدد العاشر الكتاب الرئيسيين لكابتن أمريكا يصير بينهم وبين الشركة خلاف، فينتقلوا لناشونال كوميكس اللي صارت في ذاك الوقت دي سي كوميكس. هذا اللي خلى إدارة تايم لي تقعد بائسة وما تعرف إيش تسوي، فاضطروا إنهم هم يسلموا مهام الكوميكس لولد جديد في الشركة اسمه ستان لي. I was the only guy left in the department, so the publisher said to me, "Hey, can you run things until I hire an adult?" I was only about 18. ستان مارتن ليبر كان حلمه في الحياة إنه يكون كاتب روايات مرموق، هذا اللي خلاه يستخدم اختصار ستان لي أثناء كتابته للكوميكس عشان الإحراجات. نعم، لأنه زي كثير من الفنون زمان ما كانت تأخذ بجدية وتعتبر للأطفال. في منتصف الأربعينات جات الحرب العالمية الثانية، واضطر معاها ستان لي إنه يعمل كمحرر بوسترات تشجيعية للجنود أثناء الحرب، لكن مع رجعته لمهامه المعتادة في تايم لي كوميكس حولها إلى مارفل كوميكس، واستمر لفترة في سلسلة كابتن أمريكا اللي بدأ الفشل يلاحقها، ومع نظام رقابي جديد من الحكومة، انخفاض في مبيعات المجلة، ودي سي تنجح وتعطينا جاستس ليج اوف امريكا، يحاول البائس ستان لي انه يجاري نجاح دي سي فيقوم يعطينا فانتاستيك فور اللي كانت نجاح باهر، وبعدها بفترة بسيطة هالك اللي كمل على نجاح فانتاستيك فور، لكن بعدها بفترة ايضا بسيطة وبمشاركة رسام الكوميكس العظيم جاك كيربي اعطانا اشهر شخصياته. I think I enjoyed starting the Spider-Man series more than any series I've ever started. سبايدر مان كانت من أنجح القصص المصورة مبيعاً، وساهمت في نهاية الستينات إنه مارفل كوميكس تكبر وتتوسع وتبيع مئات آلاف النسخ، ومن بعدها انفجرت جمجمة الرجل علينا يا صديقي. إكس من، ثور، آيرون مان، بلاك بانثر، دكتور سترينج، لوك كيج وغيرهم. الرجل من خلال الخبرة والمهارة عرف معادلة صنع أبطال خارقين محبوبين للناس، فصنع لنا عشرات منهم خلال مسيرته. Even if they have superpower, they have to be believable. What they do has to be what any normal person would do in those situations. في 1978 يقرر ستان لي انه يترك الكوميكس لفترة، لكنه ما راح يروح بعيد وراح ياخذ ابطاله معاه على التلفزيون ويعطينا ذا انكريدبل هالك. For 4 years, between 1978 and 1982, and later in 3 made-for-TV movies, The Incredible Hulk was a television phenomenon. في 1981 مارفل في عصرها الذهبي تنتقل من نيويورك إلى لوس أنجلس هوليوود، ويفتتحوا قسم مارفل فيلمز اللي ترأسوا ستان لي، وبدأ يعطينا المسلسلات الكرتونية الأولى لسبايدر مان وإكس مان اللي كانت ناجحة جدا وتصدرت قوائم المشاهدة في التلفزيون في هذاك الوقت. ومن ثم اتجهت مسيرة الرجل لمنحنيات غريبة، ترك مارفل كوميكس وفتح شركته الخاصة وانغمس في حياة الأضواء والشهرة، وبدأ يطلع منتجات غريبة، مسلسل كرتوني على الانترنت لباك ستريت بويز، كوميك بوكس رخيصة بعناوين زي بوسي كات، أبطال خارقين صينيين، هنود وغيرهم. Oh, absolutely. We have a Chinese superhero we're working on. We have a Latino superhero we're working on. الكيميو يا صديقي هو ظهور قصير جدا في دور جانبي لشخصية معروفة. الرجل عنده أكثر من 40 كيميو في عالم مارفل السينمائي، رغم أنه ما يملك ولا حتى 1% في مارفل، وخلال ال20 سنة الأخيرة ما كان له أي صلاح لا في
القصص ولا الكتابة ولا الرسم، إلى أنه هذه الكيميوز أشبعت حب الظهور اللي عنده وأعطته حبنا واهتمامنا كمشاهدين. ستان لي قضى 40 سنة من حياته يجتهد ويكتب لنا أبطالنا الخارقين. أعتقد أنه استحق بعدها 30 سنة الأخيرة اللي ما سوى فيها أي شيء غير أنه يتفاخر ويورينا وجهه في كل مكان. Hold my calls for a while. Good morning, Dr. Krensler. I've got the usual for you. Look at Mr. Smiles over here. Did it work? I guess one person can make a difference. وفي 12 نوفمبر 2018 وفي عمر 95 عام ينتقل الأب الروحي لمارفل كوميكس إلى العالم الآخر. مارفل شركة عظيمة ضخمة يشتغل فيها مئات إن لم يكن آلاف البشر من رسم وتصوير وكتابة عشان تطلع لك منتجاتهم بهذه الجودة. لكن هذا الرجل بدأ لما ما كان فيه أي أحد، وما بين بحثه عن المجد وإيمانه إنه البشر بجميع الأعمار تستاهل إنه يكون في حياتها أبطال خارقين، امتهن صناعتهم. So rest in peace ستان لي. هذه هي الدنيا يا صديقي، موت وحياة. فقبل سنة بالضبط من الآن في 21 نوفمبر 2017 ولد فيلمر، ومن وقتها واحنا بنكبر نتعلم ونتطور، والسبب انت. نعم، تعليقك واشتراكك بيدفعونا انه احنا نقرأ اكثر ونتعلم اكثر عشان نقدر نتكلم لمتعتك البصرية. فاسمح لي يا صديقي اني اشاركك سنة من التطور في دقيقة. السينما ثقافة صورت في غرفة واحدة اسمها CGI. People made about you. كيف توصلنا الأفلام؟ ماشين عائلية. أكثر الشعوب العربية تقبلا. أفضل 10 أفلام صراع للبقاء. اسم الصندوق ذا بوكس أوفيس. Buy all of the Peaky Blinders. Looks like my uncle Oscar. I am the one who knocks. آلة متنقلة لصنع الفشار. This is an offer I don't recommend you to. المخلوق في يوم من الأيام. كراتوس كونوريا مال باريس. كريستوفر إدوارد نولان. I've already pledged myself to Queen Daenerys. يعني أشقها في Game of Thrones. يعني عندك 11 تحفة فنية الياباني شينيغا. And the game is okay. كوينتين جيروم تارانتينو. عادة أنا أحب الملل. ويست وورلد. المشاهدة العائلية. ومارتن سكورسيزي. أبدا التلفزيون اسمه السيت كوم. ويست يا عزيزي هو التوكينج فينش. كونوا فيلمرز. لأنه زيها زي كثير من الفنون زمان ما كانت ايش وقت ضحك. خلي شنبات مفتولين ولا